واحد السلام عليكم اخوان، بخير مزيان لاباس عليكم كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ بحال العاده ديما الجديد على الجديد. غدا لا 11 ان شاء الله، لا 11 2020 تولوز راه يديرو في تولوز تروازيام كورس بلا كلاس دو هانديكاب ديفيد 40,000 يورو. تشيلسي كاين تي كوارتي 16 بارطو 2400 متر غيديرو في تولوز. دابا لاباز ان شاء الله يسخر الجميع. لاباز فيها 5 11 12 لاباز 5 اسيدي. ديغنيير كوز ديالتو راه دار كاينو في الكانتي، دير 16 كورسة هاونكر ديال 5 سنين. دار 6 ديال الكانتيات، دار واحد لا فيكتوار و 3 لا بلاص في الكانتي، وفي الجملة دار 4 فيكتوار و 3 لا بلاص. راه جاري في لو 26 10 2020 2100. كورس دار في الدروة، مشى في الدروة لين دروة. زرا سيدي في تيران سوبل، زرا في مارسيليا نيميرو 5، زرا في مارسيليا، زرا في 44,000 يورو، زرا مع 15 عاود. مشى ب 6,5. مشى نيميرو 11 اسيدي راه دار كاتريام تا هو في الكانتي، راه دار كاتريام، راه جرا مع الدوز. نيميرو 11 جرا مع الدوز. نيميرو 11 راه جرا مع الدوز. 11 دار كاتريام و الدوز دار دوزيام، جراو في 2100، جراو في مارسيليا. سيدي 11 دار كاتريام في لا ديغنيير كورس، 15 كورسة اللي دار في حياتو. ما دار 4 سنين، دار 2 كانتيات، 0 فيكتوار و 1 لابلاص. في العادي 3 تلاقان و 3 لابلاص. زرا في لو 26 10 2020، زرا في 2100 في لينغوش، في مارسيليا تيران سوبل، مشى في 44,000 يورو، مشى مع 15 عاود، مشى ب 12. اتونسيون منو راهو معاه. شو نيميرو 12 راه جاري معاه، راه قلت لكم جاري معاه. 12 دار كاتريام و 11 دار كاتريام و 12 دار دوزيام في 2100. نمشيو نيميرو 12. نيميرو 12 راه دار دوزيام في لا ديغنيير كورس ديالتو، دار دوزيام في لا ديغنيير كورس. دار 18 كورسة هونكر ديال 4 سنين، دار 2 كانتيات، 0 فيكتوار و 2 لابلاص. لو 26 10 2020 مشى ب 2100 في لاكوش، مشى في مارسيليا، مشى معاه 44,000 يورو، مشى ب 15 بارطو، مشى ب 10 نيميرو 12. لي كورت اللي دار في العادي دار 4 تلاقان و 6 لابلاص. نيميرو 12 نمشيو لا شونس فيها 2 13 5. الجوج اسيدي راه دار كاترين في لا ديغنيير كورس ديالتو، راه داير اسيدي 21. كاين 21 كورسة، 21 كورسة اللي داير نيميرو 2. هونكر ديال 5 سنين، دار 13 كانتي، دار 2 فيكتوارات و 4 لابلاص. نيميرو 2 راه تعاود ليه الكانتيات، دار 2 فيكتوارات و 4 لابلاص. جرا في لو 15 10 2020، جرا في 2400، جرا في باري لونشون، في تيران كولون. داير سيدي 4 في الجمليات داير 4 تلاقان و 6 لابلاص. راه جاري سيدي في باري لونشون، جرا في 56,000 يورو في كورة الدروة، مشى مع 15 عاود، مشى ب 9.8. جوج مشى مع الربعة دار 5 و 10 دارت 0، ما دخلش في 10 تا هو دارت 0، مشى في 2400 في لو 15 10 2020، مشى في 56,000 يورو. جوج مشى ب 9,8، والربعة مشى ب 7,4، والديس مشى ب 13. انا ما دخلتش في 10. نمشيو نيميرو 13. نيميرو 13 راه دار لاكان في لا ديغنيير كورس ديالتو، راه داير 49 كورسة هونكر ديال 10 سنين، دار 4 كانتيات، دار 1 لا فيكتور و 2 لابلاص. في العادي دار 17 لاكان و 8 لابلاص. نيميرو 13 في العادي. جرا في لو 2 11 عاد جرا، يلاه جرا في لو 2 11. لو 2 11 باش جرا خداو معاه، جرا في 2400. الطفل عاد جاري، يلاه جرا في لو 2 11 باش جرا. غدا غيجري في لو 11 قال 9 أيام، تو 10 11 9 أيام، غدا تكون عنده 9 أيام باش جاري. جرا في 2400، جرا في كورة الدروة
جرى في تولوز، تولوز راه مزيانة، العودان ديال تولوز راه تيجيو. مشى في البون وفي الفينيسيو دارو في السوبل، خداو معاه نيميرو 13 تا هو راه مزيان بحال البارح. كنعاود لكم العودان مزيانين وفعلا جاو، تنقول لكم حضروا معاه داك العود. جرى ب 10 ديور، جرى بري صغير نيميرو 13. جرى مع 15 بارطو، مشى في 10 نيميرو 15. سيدي راه دا تروازيام في لا ديغنييغ كورس ديالتو، دار 7 لي كورس، 7 لي كورس، عمر ديال 4 سنين. أول مرة غيشرك في الكانتي، سي لا بروميير فوا يشرك في الكانتي. نيميرو 15 راه أول مرة غيشرك في الكانتي، أول مرة غيشرك في الكانتي. في العادي دار واحد لاكان وثلاثة لابلاص في العادي، في الجملي دار كاني وحده ودار 3 لابلاص. راه جاري في لو 15 10 2020، في لو 15 10 2020 2400 في كورة الدروة. مشى في باري لونشون في تيران كولون نيميرو 15، جرى ب 22,000 يورو، جرى مع 15 عود. مشى ب 17 أول مرة غيجري في الكانتي، عطاو معاه. نعاودو لي زوج صايدر، لي زوج صايدر فيها 8 6 7، 8 6 7 في لي زوج صايدر. 8 دا تروازيام في لا ديغنييغ كورس ديالتو، تروازيام داير 29 كانتي، عودة فاميلا عندها 5 سنين في عمرها، دارت 29 كورسة، عودة فاميلا عندها 5 سنين، دارت اسيدي 9 ديال الكانتيات، دارت 9 الكانتيات، جوج فيكتورات وحدة لابلاص. دارت في لو 4 10 2020، دارت 2400 بلينغوش. مشات في باري لونشون تا هي في رامبون، جات مع 16، مشات 16 يورو، 16 يورو، جات مع 6 العودان. مشات في الجملة اوردر، دارت تروازيام، اتونسيون من نيميرو 8. تنقولها لكم اتونسيون من نيميرو 8، راه ما ديروش باش مكوطي. وفي العاديين اسيدي في الجمليات عاودة دارت 6 لاكان و5 لابلاص في الجمليات. غادي نمشيو لنيميرو 6. نيميرو 6 راه دار 8 في الكانتي، 8 دارها في الكانتي، 8 دارها في الكانتي، داير 31 كورسة، هونغر ديال 5 سنين، دار جوج كانتيات، جوج كانتيات لي دار، 0 فيكتوار 0 لابلاص. ما تحسبتلوش ديك الثامن اللي في الكانتي راه ما كيتحسب، كيتحسب على العود خامس والعود السادس. عود خامس كيتحسب في الكانتي، عود خامس دار واحد لاب. الويت راه ما دار والو، دار 8 في الكانتي، دار جوج كانتيات، جرى واحد تدير على بلاص عادية ما كتحسبلوش، دار ثامن في الاخر، دار 6 الفيكتوارات في العادي و5 لابلاص في العادي. جرى في لو 8 10 2020، جرى في 3100 لينغوش. مشى في العروبية سانت اغوست، مشى في تيران تريلور فاش مشى فيها نيميرو 6. مشى في 40,000 يورو، جرى مع 14 بارطو، مشى ب 23. شوفوا مع نيميرو 7. نيميرو 7 راه دار كانيو في لا ديغنييغ كورس ديالتو، دار كانيو 24 كورسة، راه هونغر ديال 7 سنين. نيميرو 7 سي لا بروميير غيشرك في الكانتي، راه هو والكانز أول مرة غيشاركو في الكانتي. في الجمليات ديال 6 لاكان و 6 لابلاص 7، جري في لو 29 10 2020، جري في 1900 المتر، جرى سيدي في الدي، جرى في بوردوكس في تيران ديال العروبية، جرى في الكولون، جرى في 20,000 يورو، جرى مع 12 بارطو. مشى ب 5,1 نيميرو 7، ب 5,1 باش مشى. الروكري في الكاطو والناف راه عاود فيهم، واحد فيهم ما يجيبوهمش بجوج، وما نعرف. المهم عاودان لينا فيهم، كتناف فيها عود، وعاود فيها عندي انا الناف ديالي، انا عندي عاود فيها كتناف الروكري. اتونسيون منهم راه يجيبو فيهم عاود. الناف اسيدي راه دار تروازيام في الكانتي، تروازيام دار في الكانتي الناف، راه جاري اسيدي مع الكنز. الناف شحال هادي ماشي فيه، جراو شحال هادي، ها يا عدي جراو اسيدي معاه مع الناف. الناف راه دار اسيدي في الكانتي، راه جرى مع الناف، ما جرى مع الكنز ماشي في الكانتي، في العادية. الكنز دار تروازيام والناف دار دوزيام، جراو في 2400، جراو في مارسيليا.
شوف باري لونشو في لو 15 10 2020 في لو 15. الناف دابا عاود ولا جرى. الناف تيجي دا تروازيام في الكانتي 53 كورسة. هونكر ديال 7 سنين دار 32 كانتي. دار واحد لا فيكتوار و 13 لابلاس. في العادي دار 5 تلاقان و 14 لابلاس. دار في لو 3 10 في لو 3 11 تا هو راه جاري. دار جاري الناف في لو 3 11 دار في 3000 متر فرينغوش. مشى في سانت كلود مشى في التريلر مشى في 40,000 يورو. شرا مع 14 عاود. مشى ب 6,5 نيميرو 9 و نيميرو 4 هذا 5 في لا ديغنيير كورس ديالتو 5 دار 5 دار 17 كورسة. راه مال ديال 4 سنين دار 4 الكانتيات واحد لا فيكتوار وواحد لا بلاص عاودا بجوج بهم واحد يقدروا يجيو بجوج يجي فيهم واحد. دار واحد لقان واحد لا بلاص كانت فابوريا المهم واحد فيهم عندي انا واحد فيهم. دار واحد لقان واحد لا بلاص وفي الجملي دار 3 لقان و 4 لا بلاص. 4 راه واعر 4 راه مزيان. دار في لو 15 10 2020 دار في 2400 في لاكورت دروة. مشى في باري لونشو مشى في سيران كولون مشى في بري كبير مشى في 56,000 يورو. مشى مع 15 عاود مشى ب 7,9 فاش مشى للكارت. راه ما دخلتيكمش الكاتورز راه مزيانو 10 14 10 راه ما دخلتهمش. والناف راه جاري مع الكنز قلت لكم فوقاش. ونيميرو 13 راه جاري مع الكاتورز راه دخلت 13 وما دخلتش الكاتورز. 13 جراو سيدي في 2400 جراو في 10 يورو. هادشي في هاد الاخر ب 10 يورو. 13 دار كانيو 13 دار لاكان والكاتورز دار زوزيام. هانت 14 ما دخلتوش. 13 مشى ب 2,5 والكاتورز دار دوزيام ب 6,6. هادي اللي ضرب فيها دابا 13 ضرب فيها لاكان ما دخلتش 14 هذاكم لعبو. والعودة دابا اللي ما عاودتلكمش عليهم نعاود لكم عليهم. بون شونس توت لي زامي الله يسهل على كل واحد اخوتي. نيميرو 1 راه دار 8 في لا ديغنيير كورس ديالتو 8 داير سيدي 67 كورسة. راه مال ديال 6 سنين. نيميرو 1 مال ديال 6 سنين دار 25 كانتي 3 الفيكتوارات و7 لابلاص و9 الكانيو و19 لابلاص في الجوبلي. داير في لو 10 8 داير في لو 10 8 معطل. داير في لو 10 8 لو 10 8 2020 داير في 2900 في لاكور الدروة في كليا فونطين. جرا في البون جاب الفينيسيو في السوب. جرا في البون خلطت في البون جاب الفينيسيو في السوبل بون يسوبل. دار سيدي جرا في 22,000 يورو جرا مع 9 العوادة مع 9 مشى ب 9,9 دار 8. نيميرو 3 دار لاكال في لا ديغنيير كورس ديالتو دار لاكال دار 40 كورسة. هونكر ديال 7 سنين دار واحد لاكال دار واحد الكانتي ما دار فيه والو. دار واحد الكانتي وما دار فيه والو. في العاديين دار 9 لاكان و 15 لابلاص في العاديين. جرا في لو 25 10 2020 جرا في 2200 فلينغوش. جرا في سيران لور جرا في مدريد جرا في التروة. مشى في 13 مشى مع 13 بارطو. مشى في 13 بري جرا مع 8 العودان ما داروش له باش مكوطي. هذه ما كديرش الكوطاج. نيميرو 10 لا ديغنيير كورس ديالتو راه دار الزيرو. راه قلتها لكم ها هو راه دار الزيرو. جرا مع الدو جرا مع الكات. دو دار كاتريام والكات دار سانكيام والديس دار الزيرو مشى ب30. في هادي باش دار الزيرو راه فهمي العودة على 4 سنين. دايرة 13 كورسة دارت 4 الكانتيات 0 فيكتوار ودارت واحد لابلاص. الجملي دارت 2 لاكان و 3 لابلاص. جرات في لو 15 10 2020 جرات في 2400 في لاكورد دي. مشات في الدروة مشات في باري لونشو في تيران كولون. جات في 56,000 يورو. جات في بري كبير جات مع 15 عاود مشات ب 30.
نيميرو 14 راه دار دوزيام ما دخلتوش ليكم، دار دوزيام، دار 23 كورة، راه اونغر ديال 6 سنين، تا هو أول مرة يشارك في الكانتي، تا هو عاود مزيان، داو معاه، أول مرة يشارك في الكانتي نيميرو 14، 3 العوادة، قلت لكم، 7 و15 و14، ولا ما جاش 15 ولا ما جاش 7، 14 في لاريف، 14% يجي 14، الوالو غادي يجي 14 وما يجيش 9، الوالو خوتي ها نتوما، 14 مزيان، انا ما دخلت لكم 14، حتى هو اول مره غيدير الكانتي، عاود واعر، داو مع خوتي، راه دار دوزيام، نزل مع الطريز، نيميرو 14 راه عاود مزيان تا هو، ماشي تقولو راه ما دخلتوش، دخلت الكاط، الكاط والناف، المهم راه عاود فيهم، إلا جا الناف ما غاديش يجي ال14، نقولها لكم من هنايا، ولا جا الكاط راه غادي يجي ال14، هادشي اللي كاين اخوتي. ونيميرو 16 تا هو ما دخلتوش، دار تروازيام ولا ديغنيا كورس، دار 33 كورسة، مال ديال 5 سنين، دار 2 كانتيات، 0 فيكتوار 0 لابلاس، ما دار فيهم والو، 2 كانتيات، في العادي دار 5 لاكان و 12 لابلاس، راه جرى في 11 10، علاش هو جاري في 11 10، 2020 جرى في 3000 متر، جرى في كرة الذروة، جرى في العربية، في طاغاباس، جرى مع 12 عود، جرى مع 12 بارطو، جرى مع 10 البارطوات، ومشى في البري ديال 12 يورو، راه ما داروش له باش مشى. بون شونس اتوت لي زامي، الناس اللي دخلوا جداد في القناة ديال سباق عالم الخويل يديروا ابونيو تيزابوني. تخيل اللي دارت الكانتي بزاف، انا غنذكرهم لكم، اللي دارت لاكان في الكانتي بزاف، عندك نيميرو 1 دار 3 الكانتي، 3 الفيكتوارات في الكانتي، زيدو ستيرو. نيميرو 1 دار 3 الفيكتوارات في الكانتي، نيميرو 2 دار 2 فيكتوارات في الكانتي، 2. نيميرو 8 دار 2 في الكانتي، هما العودة اللي داروا الكانتيات وداروا فيهم، داروا بزاف في الكانتيات. نيميرو 1 دار 3 الفيكتوارات في الكانتي، نيميرو 2 دار 2، ونيميرو 8 دار 2، واللي داروا وحدة في الكانتي، غانيو. عندك اسيدي نيميرو 4 دار 1 لاكان في الكانتي، نيميرو 5 دار 1 لاكان في الكانتي، نيميرو 9 دار 1 لاكان في الكانتي، نيميرو 13 دار 1 لاكان في الكانتي، دار 1 فيكتوار في الكانتي نيميرو 13. هادو هما اللي فيكتوراو في الكانتي، داروا لاكانات، داروا لاكان وحدة. جمعوا راسكم معايا لي زامي ديالي، جمعوا راسكم معايا، هانتوما خوتي نعاود لكم عاوتاني. نيميرو 1 دار 3 الفيكتوارات في الكانتي، نيميرو 2 دار 2 فيكتوارات في الكانتي، نيميرو 8 دار 2 فيكتوارات في الكانتي. نيميرو 8 دخلتو، ونيميرو 2 دخلتو، نيميرو 1 ما دخلتوش، لقيت نيميرو 1 جاري مع بعض الطرد، جرى في شهر 8. هادو 3 العوادة اللي داروا الفيكتوارات بزاف في الكانتي، واللي داروا فيكتوار وحدة، عندك نيميرو 4 دار وحدة، نيميرو 5 دار وحدة، نيميرو 9 دار وحدة، نيميرو 13 دار وحدة، 4 العوادة. نيميرو 4 دار وحدة، نيميرو 5 دار وحدة، نيميرو 9 دار وحدة، نيميرو 13 دار وحدة. ما دخلتو كل ما العودة دخلت 5 9 13 4، دخلت دويت الآن ما دخلتوش. ونيميرو 12 دار سيدي 2 كانتيات،
نيميرو 12 الناس اللي داروا الكانتي ما بلاصاوش، داروا الكانتيات ما بلاصاوش، كل ما نذكرهم لكم. نيميرو 3 دار واحد الكانتي، نيميرو 3 دار واحد الكانتي واحد وما دار والو، 0 فيكتوار 0 لابلاس. نيميرو 3 ما دخلتوش. نيميرو 6 تا هو دار سيدي 2 كانتيات، 3 دار وحدة ونيميرو 6 دار 2 كانتيات، 0 فيكتوار 0 لابلاس. نيميرو 7 أول مرة يشرك في الكانتي هذاك راه قلتها لكم. نيميرو 10 دار 4 ديال الكانتي لا نيميرو 10 مزيان. نيميرو 10 دار واحد لابلاس تا هو في الكانتي، ما دخلتوش نيميرو 10. نيميرو 10 تا هو دار واحد لابلاس. نيميرو 10 دار واحد لابلاس في الكانتي، دارها وحدة، دار واحد لابلاس. نيميرو 10 دار واحد لابلاس، هادو من بعد غنعاود لكم عليهم تا هو. نيميرو سيدي 11 بلاتي، هادوك بلاتي اللي دارو بلاصاو في الكانتي، دارو الكانتي وبلاصاو فيه. نيميرو 3 والو. نيميرو 6 تا هو والو، دار جوج كانتيات ما دار فيهم والو. نيميرو 3 دار كانتي واحد وما دار فيه والو. نيميرو 11 دار مزيان. نيميرو 12 مزيان. نيميرو 13 مزيان، كان الشرك. نيميرو 12 نيميرو 16 تا هو، نيميرو 16 دار 2 كانتيات وما دار والو، لا بلاص لا حتى حاجة، هادوما اللي ما بلاصاوش. دار نيميرو 3 دار واحد الكانتي ما دار والو. نيميرو 6 دار 2 كانتيات ما دار والو، ونيميرو 16 دار 2 كانتيات ما دار والو. واللي دارو الكانتي وبلاصاو انا نذكرهم لكم، اللي دارو الكانتي ودارو لابلاص في الكانتي، دارو لابلاص في الكانتي. نيميرو 10 دار واحد لابلاص في الكانتي وحدة، دار واحد لابلاص في الكانتي. نيميرو 10. نيميرو 11 هو دخلتو، هو نيميرو 11 راه واعر غيجي، دار واحد لابلاص في الكانتي صافي وماهر صافي. هادوما الخير اخوتي. نيميرو 10 دار واحد لابلاص في الكانتي، ونيميرو 11 دار واحد لابلاص في الكانتي. ونيميرو 1 نيميرو 3 دار 2 ما دار وحدة ما دار والو. نيميرو 2 دار 2 كانتيات ما دار والو. ونيميرو 6 دار 2 كانتيات ما دار والو. بون شونس لي زامي ديالي، بصحة الربح الربح اليوم حقا بصحة، صحة الربحة تعطيكم الجديد، وكنفسر لكم داكشي، وانا مبغيتش تربحوا، والله العظيم مبغيتش تربحوا اخوتي. نيميرو 14 ما دخلتوش، انا ديما تنقولها لكم، نيميرو 14 مزيان، هو عاود ما دخلتوش، دخلت في بلاصتو السبعة، دخلت في بلاصتو السبعة. بقات العاودة ديال تكون هذاك الكانتي تيقدرو يجيو، والله تيقدرو يجيو. داكشي عندي انا باش نجرب، وقلتها لكم وراكم تتبعوا معايا القناة وتتبعوا معايا الكلام، وعندكم الارشيف وراكم كتشوفوا كلشي. اللي العوده اللي كيديروا تولوز راه كيربحوا، انا قلتها لكم. نيميرو 13 راه داير تولوز، نيميرو 14 هو راه داير تولوز. اتونسيون اتونسيون، راه مزيان 14 هو مزيان. المهم نتوما تشوفوا، 14 ما عمرو ما دار الكانتيات، هذا هو اللي كاين. واخا ما دارش كانتيات، هو شرك معاه ودير الكانتي مع نيميرو 14 دير الكانتيات. نيميرو 13 شرك معاه، راه دار 4 الكانتيات. نيميرو 13 شرك مع 14 بوجادي، دار مع لابلاص، دار مع دوزيام. 14 راه مزيان، نيميرو 14 راه مزيان. نمد لكم السبعة.